الأحلام جزء مننا، ويمكن تكون أهم جزء عندنا. أحلام ممكن نمشي على خطاها، وأحلام صعب نوصل لمستواها، بس الأحلام ممكن تتحول لكابوس يوم ما نلاقيها واقع وحقيقة. مجموعة من الأشخاص أحلامهم اتحولت لواقع، ولكن واقع مرعب. هسرد لكم قصص حقيقية لناس اتحققت أحلامهم وبقت حقيقة مرعبة. أهلا بكم من جديد، ومعاكم هبة، وبقدم محتوى متنوع. ولو حابين تعرفوا نوع المحتوى اللي بقدمه هسيب لكم لينكاتي في الديسكريبشن. حابة بس أدي تنويه بسيط إن القصص اللي أنا هقولها أنا غير مسؤولة عنها، وحتى لو كانت هي مش هتكون مصدقة بالنسبة لكم، ولكن إحنا لازم نحترم أصحابها، لأن في كل الأحوال محدش فينا عارف حياة كل حد فينا حقيقتها إيه وماشية إزاي. حضروا بقى كوباية القهوة أو أكلة حلوة ليكم، ويلا بينا على مغامرة جديدة من مغامراتنا. الحلم الأولاني يخص شاب، وعلى أساس الحلم ده هو تصرف مع واحد صاحبه، وكان حابب إن هو يعرف رأيكم. هل هو الموقف اللي اتخذه على أساس الحلم كان صح ولا غلط؟ فيلا بينا نسمع قصته. من 3 شهور كان بقالي فترة بحلم بحلم مزعج عن صاحب عمري. مراته بتبصله نظرات كلها غل، وإني بشوفها ماشية في شارع جنبنا مع واحد أنا واثق إني شفته في حتة، لكن مش قادر أفتكر بجد. وبعدها بلاقيها واقفة وفي إيديها قلب بينبض مليان دم. اللي بكون متأكد منه جوه الحلم إنها بتخون صاحبي. معرفش ليه الحلم ده اتكرر معايا كتير، وكأنه حاجة بتوصل لي رسالة، وعلى الحال ده لمدة أسبوع. والأغرب بقى إني في الحقيقة ما بطيقش مراته دي ومش برتاح لها، ولكن صاحبي بيحبها حب غريب كأنها سحراله، وهي كمان بنظراتها فهمت إنها ما بتطيقنيش. ولكن ما فرقش معايا طالما صاحبي مبسوط. مرت سنة على جوازهم، بقالي فترة أما بقابله بلاحظ إنه مخنوق وعصبي، واما اسأله مالك يتهرب مني. أصلنا متعودين نتقابل على قهوة في شارعنا، ندردش ونحكي شوية. احنا زي الاخوات التوأم، بنحس ببعض جدا. ومن وقت ما اتغير كده بقى الحلم يجيلي اكتر ويزيد في تكراره. كنت متردد اقول لصاحبي، لكن في يوم قررت اقول له امري لله. وفعلا لما اتقابلنا على القهوة زي العادة حكيت له الحلم. وقتها وشه اتغير وقام وقف فجأة وقال بعصبية انا ماشي. ندهت له لكن ما ردش عليا. استغربت وخفت يكون زعل، وقعدت اسبوع اكلمه ولا بيرد عليا. وكمان لما بروح له ما بينزلش ليا، وامه واخوه بيعتذروا لي ومش فاهم فيه ايه. واما كمل اسبوعين قلت لا، انا كده مش هسكت، واتصلت باخوه وصممت اعرف فيه ايه. اخوه حكالي وفعلا، وكانت الحكاية صدمة ولا قصص الخيال. اخوه قال لي ان صاحبي طلق مراته من يومين قليلين، وكان قبلها بكام يوم صوتهم عالي جدا. هي اصلا مراته دي بتاعت مشاكل ونكدية، ولكن الفترة دي المشاكل زي. وفجأة لقينا اخويا نازل عندي ماما وانا كنت موجود برضه، وقال لنا انه بعت لابوه وعم مراته وهم في الطريق وخلاص هطلقها. كلنا طبعا اتصدمنا وفضلنا نسأل مالك، وطلعنا البيت فوق لقيناها بتعيط ومحضرة الشنطة بتاعتها كلها. وجي فعلا ابوها وعمها واخويا قال لهم بنتكم عندكم ما تلزمنيش، وطلقها فعلا قدامنا. وحتى بنتهم خدها واداها لماما، وقال لي ماما خد البت عندك، مش هديها لامها ما تستاهلهاش. ماما انهارت من العياط قوي، وفعلا ابوها وعمها خدوها من غير كلام ونزلوا مشوا، ومحدش منهم نطق كلمة. انا استغربت وقلت له معقولة محدش نطق فعلا؟ قال لي اه. قلت له لا، اكيد في سبب لازم اعرفه. قال لي اتكلم انت مع صاحبك واعرف بنفسك السبب منه هو. وقفلنا الخط مع بعض. اتصلت بصاحبي بإصرار واخيرا رد، وطلبت اعرف فيه ايه. قلت له اعمل حساب العيش والملح اللي بينا على الاقل وقدرني. رد وقال لي بصوت حزين انا طلقت مراتي وانت السبب. قلت له انا؟ قال لي ايوه. اما حكيت لي الحلم صحيت جوايا احساس كنت بتجاهله، لكن انت فوقته، لاني واثق انك مش هتقولي كده الا لو فعلا دي حقيقة وحصل. بقالي فترة شايفها متغيرة معايا، وحسيت فيها بحاجة غريبة، وحاسسها كده بحركات مريبة
لحد ما عرفت انها على علاقة بجارنا محمود اللي في الشارع اللي جنبينا. وقتها واجهتها وفضحتها بالإثبات والأدلة عند أهلها، لأني مشيت وراها في يوم وشفتهم سوا، وخدت موبايلها وشفت كل رسائلهم، وحصل الطلاق. وفجأة زعق وقال: انت السبب، لو ما كنتش حكيت لي حلمك ده ما كنتش هدور وراها، وكنت هفضل مغمض عينيا، انا مش عايز اعرفك تاني. وقفل السكة في وشي. اكيد انا زعلت واتصدمت، بس زعلت اكتر على صاحبي، اكتر من اني زعلت من كلامه وزعقه فيا. وقتها افتكرت محمود ده فعلا كان في الشارع ونقل سكنه في شارع جنبنا. وقتها عرفت قوي من الست دي ومن محمود ده. حسيت ان صاحبي بيطلع غضبه فيا. هو عارف اني انا ماليش ذنب، وعارف اني انا انقذته، بس كانت كسرته قوية. انا فرحان ان ربنا نور بصيرته، وبكرة ربنا يعوضه. بس للأسف مر شهرين كمان وبرضه هو رافض يكلمني. ولكن لما بنتقابل صدفة بحس ان نظراته كلها اشتياق لأيامنا. انا سايبه براحته، كفاية اني بطمن عليه من اهله. عندي امل يرجع صاحبي تاني اللي ما كناش ابدا بنفترق. انا كرهت احلامي وساعات بحس بالندم. تفتكروا اني كنت غلطان في قراري اني حكيت له؟ الحلم التاني متعلق بسيدة، وتقريبا في جزء من الحلم ده يمكن معظمنا اتعرضنا ليه، ولكن الجزء التاني هو فعلا اللي كان غريب. فيلا بينا نسمع قصتها. مش عارفة ابتدي كلامي ازاي، بس فعلا بقيت اكره انام، لاني بقيت بخاف افقد حد تاني انا بحبه. عموما انا امي كانت عيانة لفترة زمنية مش كبيرة بسرطان الدم، وكنت قبلها حلمت ان ضرسي يتقسم نصين، وعارفة ان الضروس في الحلم معناها ان ممكن حد من العصب يموت او يمرض زي الاب والام كده، والله اعلم برضو. بس ده تداول الاحلام ما بيننا زي ما انتوا عارفين. ولما ماما جالها المرض ده توقعنا فعلا ان هي ممكن تموت في اي وقت، ولكن برضو معجزات ربنا كانت في قلوبنا ان هو برضو يهون عليها ويخليها تخف، وده اللي احنا كلنا كنا بنتمناه. بس الحاجة الاغرب من كده ان كان في جزء تاني من الحلم بتاعي بيجي مع حلم ماما، وده اللي ما كنتش فعلا اتوقع ابدا في يوم من الايام انه ممكن يكون حقيقة، وان تكون حقيقته هو اللي انا شفته. قبل موت ماما بفترة مش كبيرة كنت بحلم مع الضرس اللي بيتقسم نصين اني بشوف قدامي زي خيالات. الخيالات دي كانت في منها احجام كبيرة واحجام صغيرة عاملة زي الاطفال، والوشوش بتاعتهم مشوشة جدا، ولكن برضو الملامح نوعا ما كنت قادرة ان انا زي ما اكون عارفة ان اشوفها، بس مش قادرة اتخيل ولا احدد انا شفت ملامحهم دي فين قبل كده. وفجأة بعد ما ضرسي بيقع ما بين ايدي بلاقي الوشوش دي بتبتسم ليا ابتسامة غريبة، وبعدين بياخدوا الضرس من ايدي وبيختفوا هما كمان كلهم مرة واحدة. وفضل الحلم ده يتكرر معايا، أنا مش هقول لكم يوميا، ولكن هو على فترات متقاربة جدا من بعض. اتدهورت حالة أمي ووديناها المستشفى، وما كانش نافع معاها أي نوع علاج ولا حتى العلاج الكيماوي، وكنا بجد كلنا في قمة الحزن عليها. صاحبتي الأنتيم قبل موت ماما بأسبوع قررت إن هي تسافر تروح مصيف مع أولادها، لأن هم كانوا خلاص خلصوا الدراسة بتاعتهم، فكانوا عاوزين يقعدوا لهم كام يوم. وطبعا أكيد ما كانتش عارفة إن ماما وقت ما هي تسافر هتموت. بعد 3 أيام بالظبط من سفرها ماما فعلا ماتت، وكنت قبلها برضو حلمة نفس الحلم، وقمت بصراحة مفزوعة، وفعلا ماما توفت تاني يوم على طول من الحلم اللي أنا حلمته. صاحبتي اتصلت بيا في اليوم ده الصبح وقالت لي إن هي جاية النهاردة عشان تحضر العزا بتاع ماما، وإنها لازم تكون جنبي، لأن زي ما قلت لكم إن إحنا أنتيم عاملين زي التوأم بالظبط. ولكن أنا صممت إنها تفضل موجودة مع جوزها وما تعكرش صفوهم وما تقطعش أجازتهم، بس هي صممت إنها لازم تيجي. وعدى 4 أيام يا جماعة وصاحبتي ما جاتش ولا اتصلت بيا، وكنت مستغربة جدا. وبصراحة صعبت عليا نفسي قوي ان هي حتى ما اتصلتش بيا، اعتذرت انها ما كانتش قادرة انها تيجي. قلت يمكن جوزها اتخانق معاها او قال لها اي حاجة، مع ان جوزها محترم وطيب، بس ممكن يكون يتضايق ولا حاجة، لان بصراحة هم كانوا مسافرين كمان مع اختها ومع سلفتها، وكانوا عيلة مجموعة مع بعض، فصعب جدا ان هي ممكن تخليهم كلهم يرجعوا تاني. بس اللي انا كنت مستغرباه فعلا هي ليه ما بتتصلش. وبعدين في يوم من الايام
بعد موت ماما بكام يوم أنا لقيت أختي داخلة عليا، وطبعا كنا لسه في حالة الحزن، وبصالي كده وبتكلمني وكانت بتطمن عليا وعلى حالتي النفسية. فوانا قاعدة ببص لها كده قلت لها على صاحبتي عبير، أنا مستغربة أوي إنها ما بتكلمنيش، أنا زعلانة منها جدا. لقيت أختي زي ما يكون عينيها دمعت، ما بقتش عارفة إن أنا أميز هل هي عينيها مدمعة من أثر الحزن بتاع ماما ولا هي عينيها مدمعة لحاجة تانية. بس عشان أنا كنت حزينة أنا كمان، فما حاولتش إني أدقق معاها كتير. لقيت أختي بتقولي مش يمكن يكون عندها عذر قوي. قلت لها عذر قوي إيه اللي يخليها إن هي ما تتصلش بيا؟ لقيتها بتقولي الله أعلم. بتقولي من الآخر كده أنا عايزة أقولك على حاجة. قلت لها قولي. قالت لي على فكرة عبير ماتت هي وأولادها وجوزها وهم راجعين على القاهرة. أنا سمعت الخبر من هنا وفضلت أصوت وما صحتش إلا وأنا على السرير ومتعلق في إيدي محلول، وكنت فعلا في حالة صعبة جدا. أنا اتصدمت جدا جدا. وقتها لما سألت أختي على تفاصيل لما فقت قالت لي بأن هي كانت راجعة وكانت وقتها معاها جوزها وأولادها، وسابوا بقية الأسرة بتاعتهم هناك في المصيف، ورجعت هي وأولادها وجوزها بس حصلت لهم حادثة على الطريق السريع، مقطورة حديد دخلت فيهم ودمرت العربية تماما. وطبعا الحادثة كانت بشعة جدا، واعتقد كده بأن الحادثة دي كمان جت في الأخبار واتكلموا عنها في الفيسبوك كتير. وقتها يا جماعة أنا عرفت الحلم ده كان بسببه إيه. كان بسبب أن أنا صاحبتي ماتت في نفس اليوم اللي ماما ماتت فيه. أيوة يا جماعة، أنا صاحبتي ماتت في نفس اليوم اللي أمي ماتت فيه، ولكن ماما ماتت الصبح وهي ماتت بالليل. وللأسف خبوا عني ومرضوش يقولولي، ودفنوها حتى من غير ما يعرفوني، عشان طبعا أنا أكيد كنت في عزا ودفن أمي، فإزاي هحضر هنا وهنا. بس فعلا بجد قد إيه حسيت إن قلبي انكسر. ومن وقتها وأنا قلبي مكسور، رغم عدى على الحادثة سنتين، بس فعلا أنا قلبي مكسور. الكسرة الأولانية لأمي، والكسرة التانية كانت صاحبتي. وأكتر حاجة كمان بإن هي وكل أسرتها ماتوا. كنت بحلم دايما بواحدة ست لابسة أسود. أيوة أنا بقول كنت بحلم، لأن الحمد لله الحلم ده أنا خفيت منه. والست اللي لابسة أسود دي كان وشها مألوف جدا بالنسبة لي، حسيت إن هي تشبه حد من عيلتنا. لما سألت ماما وقعدت أوصف ليها ملامحها قالت لي إن دي أمها، والغريب إن هي ملهاش صور خالص في بيتنا، ولا حتى ليها صور في الألبوم بتاع عيلتنا. ولما سألت ماما هو ليه ما كانش ليها صور عندنا، لقيت ماما زي زهقت مني فجأة وقالت لي ما تبطلي رغي بقى وقومي شوفي اللي وراكي. بس بصراحة الفضول كان بياكلني، لأن الحلم اتكرر معايا كذا مرة. وعلى فكرة أنا ما بحلمش الحلم ده من زمان قوي، بس أنا بقالي فترة فعلا مش قليلة بحلم بيه. وبعدين قلت لماما عليه كذا مرة، وآخر ما ماما زهقت مني قالت لي أنا هقولك كلام بس اوعي تقوليه قدام أبوكي، وأنا هحكي لك كل حاجة. طبعا أنا استغربت هي ليه قالت ده على بابا، لأن إحنا دايما عيلة مترابطة. وماما طبعا بقى حكت لي إن هي كانت بتحب تمارس الشعوذة، وكانت بتحب كمان إن هي تعمل حجاب لأي واحدة ست متخانقة مع جوزها، وهي كانت معتقدة إن هي بتعمل كده خير، وإن هي كده بتعالج الناس. وطبعا إحنا كلنا عارفين النوعية دي من الحاجات اللي بيعملوها الناس اسمها إيه. بس ماما اتخضت وخافت، لأن هي استغربت جدا إني حلمت بيها، وأنا كمان كنت مستغربة ومش فاهمة فيه إيه. ولكن ماما حذرتني أكتر من مرة ما أتكلمش في الموضوع ده قدام حد. بعدها قعدت فترة أحلم بيها. على فكرة البيت بتاعنا أصلا بيت قديم، ورث عيلة يعني من أيام أجدادنا. وعلى فكرة إحنا من سكان السيدة زينب، فأنتم عارفين إن في هناك بيوت كتيرة عريقة. بصراحة العمارة بتاعتنا كان فيها سكان كتير، ولكن أنا دايما كنت بحس إني خايف منها، لأني دايما طول ما أنا بطلع على السلم بحس إني زي ما يكون في حد دايما في قفايا كده أو باصص عليا وبيراقبني. وبرضو الكلام ده أنا قلت لماما وبابا كتير، ولكن هما برضو ما ادوش اهتمام لكلامي، وبابا ما بيحبش ذكر الكلام ده وبيقعد يزعق فيا كتير. فعشان كده أنا دايما بتكلم مع ماما، لأن ماما أصلا صاحبتي. في الحلم كمان كنت بلاقي فيه ريحة وحشة بشمها جامد قوي، والحاجة الغريبة اللي أكتر من كده إن الريحة دي بدأت تظهر كمان في الحقيقة بعد ما بدأت إن أنا أحلم الأحلام دي بشوية. وعشان ماما صاحبتي قلت لها كمان على الموضوع ده، وبصراحة ماما صدقتني،
على فكرة ماما عندها اخوات بنات كتير جدا، لان زمان كانوا بيخلفوا كتير زي ما انتم عارفين، وعشان ما تتخضوش من العدد ماما ليها 6 اخوات بنات و3 اخوات رجالة. في جزء منهم بقوا يشموا الريحة زينا، لان هم كمان قاعدين في نفس العمارة اللي احنا فيها، لان هو اصلا بيت عيلة. بابا كمان بدأ ان هو يحس ان في ريحة احيانا بتهب فجأة كده علينا، خاصة واحنا قاعدين بناكل. في أركان معينة على السلم بتطلع منها الريحة، وكمان ممكن تهب علينا أحيانا لما نفتح الباب. وهقول لكم أنا ليه بقول أحيانا، لأن فعلا الريحة دي ما كناش بنشمها تقريبا كل يوم، كنا بنشمها كل 2-3 كده، وخاصة يوم الجمعة. كل مرة كنت بشم فيها الريحة الوحشة دي كنت بكون قبلها حلمة بجدة أمي. بابا جاب ناس وعملوا مسح كامل ونظافة وتطهير، وقلنا يمكن تكون من الصرف الصحي الخاص بالعمارة، عشان مر عليه وقت كبير وكنا محتاجين ان احنا نطهره. وبقت فيه عملية تطهير كاملة، ولمينا فلوس كلنا من بعض، وماما لمت من اخواتها، وفعلا حصل مسح وتطهير للسلم كله. وبابا كمان خلى الناس تيجي تعمل تطهير للشقة وخاصة الحمام والمطبخ. ولكن في خالة واحدة بس هي اللي رفضت انها تشاركنا في الموضوع ده بصراحة، والخالة دي دايما كانت في مشاكل مع ماما، وحتى كمان بناتها ما كانوش بيحبوني انا واختي خالص. وكانت دايما خالتي بتحب تناقر ماما وتقعد تقول لها ان بناتي طالعين حلوين زيي، امال انتي عيالك طالعين وحشين لمين؟ مع ان طبعا مش بالشكل، غير والله احنا مش وحشين قوي كده، بس بصراحة بنات خالتي هم فعلا كانوا احلى مني انا واختي. المهم مع الوقت برضو الدنيا قعدت فترة مفيش ريحة، وبعدين الريحة بدأت ترجع تاني. بابا بقى كان هيتجنن، وكمان كان في كام حد في العمارة كان بدأ يشمها، والحمد لله ان ماما صدقتني وما طلعتنيش كدابة. اكتشفت اما اتكلمت مع بنات خالاتي الباقيين واولادهم ان كلهم برضو بيشموا نفس الريحة. وعايزة اقول لكم ان كل البنات الموجودين في العيلة اتجوزوا متأخر بما فيهم انا، لحد ما اكتشفنا الكارثة في يوم من الأيام، لأن بابا هو وخال ليا عملوا حركة ذكية جدا، وقرروا إن هم يعملوا مراقبة ويشوفوا حكاية الريحة دي جاية بفعل فاعل ولا هي فعلا جاية من الصرف اللي موجود في العمارة. لأن بصراحة الشك بدأ يدخل في قلوبنا كلنا، وكلنا اتصدمنا صدمة جامدة جدا لما اكتشفنا ان في حد فعلا بيطلع على السلم بالليل وبيقعد يرش شوية حاجات معينة. وطبعا احنا ما كناش فكرنا قبل كده في كاميرات، بس بعدين حطيناها بعد الموقف اللي حصل ده، وفضلوا يا جماعة يتناوبوا ما بينهم ومن بعضهم الدوريات. وبصراحة الموضوع كان مرعب جدا وعامل زي افلام الاكشن بالظبط، وكان متعب طبعا اكيد لان هم ما كانوش بيناموا الليل ابدا. اول 3 ايام عدوا ما لقوش اي حاجة حصلت خالص. بعدين في اليوم الرابع في الوقت الفجر تقريبا سمعوا نكش كده موجود على السلم، فلما بابا بص من الشباك الغرفة اللي هو قاعد فيها المطلة على المنور اكتشف ان في حد لابس حاجة سودة عمال ماشي طالع على السلم بشويش وموطي، وكأنه عمال بيرش حاجة. تاني يوم على طول اتكرر نفس الموقف، وكان المرة دي بابا معاه 4 كمان من أصحابه، وخرجوا وهجموا على الشخص اللي موجود ده. ولما مسكوها لقوها واحدة ست وشكلها كده مريب، وشكلها مش من المنطقة أساسا. أنا ما كنتش عارفة أي حاجة خالص لحد ما في الآخر بابا جه حكالنا بقى إن الواحدة الست دي كانت دجالة بتعمل أعمال، ساكنة في شارع قريب مننا، بس هما ما كانوش بيشوفوها أو عارفين شكلها أصلا يعني. بلغوا عنها الشرطة وسلموها للشرطة، واكتشفوا كمان إن اللي عملت معاها اتفاقية إنها ترش حاجات عندنا في العمارة بقالها فترة. وعرفنا ان خالتي دي كانت بتعمل للعمارة كلها لكل اللي موجودين اعمال، واكتشفنا كمان بان بناتها كانوا عارفين وموافقين، ودي كانت حاجة غريبة. طبعا اكتشفنا كمان ان عمو جوزها ما كانش عارف اي حاجة خالص وغضب جدا، وبصراحة طلقها. ما قدروش يعملوا في خالتي حاجة اكتر من كده، لان طبعا اكيد مش هيسجنوها، ولكن هم سجنوا الدجالة دي بناء على ان هي اذت ناس كتير جدا. لما الشرطة حققت معاها اكتشفوا ان هي اذت ناس كتير جدا وعملت خراب بيوت لناس كتير جدا. انا معرفش عنها تفاصيل كتير لان بابا رفض انه يتكلم في الموضوع تاني، بس طبعا اتصدمنا
وليه خالتي تعمل كده أساسا؟ وانتوا عارفين ان الأعمال والأسحار مذكورة في القرآن، بس احنا ما توقعناش ان هي تبقى قلبها اسود قوي كده ناحيتنا، خاصة ان محدش بيعمل لها حاجة، لا هي ولا بناتها، وبقت في عداوة قوية بيننا وبينها، ومبقيناش اصلا نتكلم معاها. وبابا محرج علينا كمان ان احنا حتى ما نعديش من جنب البيت بتاعها. بس بصراحة انا على قد ما كنت مرعوبة من الحلم اللي انا كنت بحلمه، لكن حسيت ان الحلم ده زي ما يكون كان حاجة منقذة لينا. طبعا انا مش هعلق كتير على الاحلام، هسيبكم انتوا تعلقوا. فعلا حاجات كتيرة من اللي اتقالت حصلت في حياتنا، واحنا طبعا عارفين برضو بان الاسحار والاعمال موجودة، وان في دايما تنظيف للمقابر زي ما انتوا بتشوفوا على الفيسبوك وعلى برامج السوشيال ميديا، بيكون معمول فيها اعمال بجد بجد مشينة وغير اخلاقية وغير ادمية، وكمان مخالفة للقانون الالهي، وربنا يحفظنا جميعا. وطبعا دي كانت نهاية فقرتنا، واتمنى ان هي تكون عجبتكم. انا عارفة ان الفقرة صغيرة جدا، بس زي ما قلت لكم من التجربة اشوف اذا كانت هي عجبتكم، وان شاء الله هكررها تاني بناء على طلباتكم. واشوفكم المرة الجاية في فيديو جديد. كانت معاكم هبة.